Oui, السلام عليكم. راه باقي المغرب ربع ساعة. راه 8 مجبدة. هاد الفيديو غادي نديرها لكم، رانا راكم تجيبوا في الوقت وانا راني غادي طالق روحي لدارنا. كاينه كي راني مقلشكم ولا؟ طلعوا منا. كريبيش عافينا. شوفوا الكفار شي يخدموا، شوفوا زعما style الخدمة كيفاش يخدموا. شوفوا هما toujours كان عندهم toujours البنيان تاعهم عندهم شغل عالي في ال plafond تاعهم. شو كيخدموا، شو الكفار كيفاش يعرفوا يخدموا. ثاني كنوريكم واحد الفيلا شابه. قدنا la vidéo. هاد الفيلا فيها نظره شابه. شو كي لا وصلنا نفيلميها لكم. راه قريب يأذن، باقي لها كاع واحد 10 minutes ولا. واه هذيك الدار اللي قلت نقول لكم عليها، هذيك الفيلا plutôt ماشي دار. كاين زوج شابين، كاينه هذه وكاينه بنت خالتها غير جلس حداها. شوف الكفار شي يخدموا، شوف الكفار شي يخدموا يا خويا. السجين غير بيت صوالح كفار. ايوي وحنا في السجين لسان طويل. لسان كي بقرة ولا عندها لسان كما قال لك فيردينو. هيا بغيت نبارطاجي معكم هذه. اليوم رانا شرانا اليوم 4. ايوا قلت هذه وهاد السكنة هنا، ها هما les Africains. شوف راهم عايشين bien مساكين، فاهم، ياكلوا معانا. هذيك الفيلا اللي بغيت نوريها لكم، خرجت زعما النظرة فيها، خرجوا فيها les Africains، تحسب راك في.